अब मैं फरसानी ही के मुसाहिम नंबर 7 अब्बास कुर्ची मुतालिम दर्जा अरबी दोम को दावत देता हूँ। मौसूफ आएँ और बिरिवायत हफ्स अन आसिम अल कूफी मिन किताब शातिबिया तीनों कैफियत में तिलावत पेश करें। अभी हमारे जो मुसाहिम बिलाल जनवाड़ पढ़ कर गए, उनके लिए उस्ताद मोहतरम कारी रिजवान साहब दामत बरकातुहुम की जानिब से एक कीमती इत्र की शीशी, कारी फारूक साहब कराड़ की जानिब से एक इत्र की बोतल, एक साहिब खैर की जानिब से 500 रुपये और हमारे आज के हकम मोहतरम कारी तनवीर साहब जीदा मजदू की जानिब से 100 रुपये मौसूल हुए हैं। أنا أقرأ برواية حفص عن عاصم الكوفي من طريق أبي محمد عبيد بن صباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق
ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. ما شاء الله. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود هذا ما توعدون
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد صدق الله العظيم तलबा अजीज से गुजारिश है कि बैठकर बातें न करें। कुरान करीम की तिलावत चल रही है, पीछे हंसी मजाक चल रहा है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين صدق الله العظيم. وقرأ الشاطبي بهذا اللفظ وقرأ على ابن غلام الفرس وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون
وقرأ على أبي الحسن علي الهاشمي وقرأ على أبي العباس أحمد الأشناني وقرأ على أبي محمد عبيد بن صباح وقرأ على حفص وقرأ على عاصم الكوفي رحمهم الله تعالى. माशाअल्लाह, ये थे मौसूफ अब्बास कुर्ची, पहली मर्तबा मुसाबक़े में पढ़ने की सआदत हासिल की। अल्लाह ताला इनकी काविशों को कबूल फरमाए और पढ़ने में मज़ीद हुस्न व निखार पैदा फरमाए।